تعمل ايه لو اتضربت بنووي؟ لو انت بتتكلم على مصر هي اللي تتضرب بنووي انت مش هتلحق تاخد بالك اصلا ان انت في حاجه وقعت عليك، انت هتتبخر. طب لو احنا بنتكلم على البعدة هم اللي اتضربوا بقنبله نوويه، انت هتتاثر؟ زي ما قلت لك كده، البعدة هم بعيد عننا، تعتبر ارض سيناء ارض حمايه بيننا وبينهم. هيوصلك بس التلوث الاشعاعي، وانت كواحد ماشي في الشارع مش هتعرف اصلا ان في تلوث اشعاعي. لا بقى عينيك هتحرقك ولا جلدك هيحرقك ولا هتتكهرب ولا اي حاجه خالص. عشان نعرف ان نسبه الاشعاع عاليه في الهواء حوالينا لازم اجهزه خاصه، يعني انت ولا هتاخد بالك اصلا. ما انا ممكن ما اخدش بالي ان في تلوث اشعاعي، بس لو في تلوث اشعاعي هو ده مش خطر عليا؟ مش المفروض ان انا اعمل حاجه؟ لا، مش المفروض انت تعمل اي حاجه. لما يحصل، لو حصل تلوث اشعاعي، فالدوله هي اللي المفروض تتحرك وعندها اجراءات وقائيه، انت ما تتدخلش في حاجه. لو انت معدي 60 او ان انت مثلا بتحب تتابع الاخبار القديمه او ان انت صغير وتقدر تجيب الاخبار اللي انا هقولك عليها دي، فانا هفكرك بحادث تشيرنوبل. لما حصل التسريب الاشعاعي، مصر كل المنتجات اللي كانت بتدخلها كان لازم يتقاس فيها نسبه الاشعاع. ومصنع بسكوت ما مش هنقول اسمه كان بيدخل دقيق ملوث بالاشعاع واتمسك وحصل له مشاكل، ده غير لبن الاطفال والجبن المثلثات. فالدوله بتعرف تتعامل مع الاشعاع كويس قوي، وفي فرق مخصصه في كليه علوم ومعامل متخصصه بس في الوقايه او الاجراءات الوقائيه بتاعه الاشعاع. فانت ما تشغلش بالك بالحته دي. واصلا لو حصل تلوث اشعاعي ما تقولش لا ما تاكلش خضار، ما تاكلش فاكهه، ما تشربش لبن. لا، عادي جدا لو حصل تلوث اشعاعي تقدر تنزل السوق تشتري خضار وفاكهه، لان مش الخضار والفاكهه دي هي اللي المفروض تلوثت بالاشعاع. انت تخاف من الطرح الجديد، الارض اللي اتلوثت بالاشعاع والنبات اللي امتص الحاجات دي وابتدى يطلع بيها ثمار بتبقى عندها مشاكل بقى، خلاص هي دي اللي فيه منها القلق. انا جاي اقول لك ما تخافش من القنبله النوويه، خاف من اللي انت عايش فيه. انت بتعمل حاجات كل يوم ولو مش كل ساعه بتعمل نفس تاثير التلوث الاشعاعي على جسمك، بتسبب اللهم احفظنا كانسر. الجبنه النباتي، الزبده النباتي، السمنه النباتي، الدهون المهدرجه، الزيت بتاع عربيات الفلافل اللي بيتسخن كذا مره، الكاتل اللي فيه كويل، اللحوم المصنعه، سوسيس البروبيف، نسكافيه، الالبان المصنعه، المياه الغازيه، الشيبسي والعصاير، كل اللي قلت لك عليهم دول بيعملوا على جسمك نفس تاثير التلوث الاشعاعي. ايه رايك؟ بالراحه كده، هو ايه اصلا التلوث الاشعاعي؟ بص يا سيدي، بالبلدي كده، الغبار النووي، التلوث الاشعاعي، انت عندك في حاجه اسمها فاين بارتكلز او جسيمات صغيره جدا. الجسيمات دي لما تخش جسمك بتيجي على الخلايا وتجيب الميه اللي جوه الخلايا وتعمل لها تأين، بتفصلها، بتفصل H2O، بتخلي ال H لوحدها وال OH لوحدها، يعني حولت الذره لايون. لما تتحول لايون خلاص كده بقت مصدر تهديد على الخليه. هتقول لي هتجيب الميه ازاي من الخليه؟ اقول لك ان جسمك اصلا نسبه 70% منه ميه، كل خليه عندك فيها ميه. فلما الايون ده بيمسك في الخليه بيسبب اللهم احفظنا سرطانات. هتقول لي طب وده ايه علاقته بالاكل؟ هقول لك تعالى، كل الحاجات اللي انا اتكلمت عليها اللي قلت لك دي بتعمل نفس تاثير التلوث الاشعاعي مهدرجه. كلمه مهدرجه يعني متشال منها الاتش، يعني كانك بالظبط فصلت الاتش عن الاو اتش مثلا كده. فهي فيها ايونز او ايونات بتخش برضو على الخلايا بتاعتك وتعمل نفس تاثير الاشعاع النووي. طبعا هيبقى بصوره ضعيفه بكتير، بس مع الاستمرار عليها هي. هتقولي يعني ما اخافش من الاشعاع؟ ما اخافش من الاشعاع لو حواليا؟ اكشلي اصلا انت حواليك اشعاع. انت لو في شقه مقفوله فتره طويله ودخلت قست فيها الاشعاع هتلاقيه عالي. اصلا اللي انت تقول اشعاع دي ليها انواع كتير جدا. فاخيرا وليس اخيرا، انت مالكش دعوه، الحكومه هي اللي هتاخد الاجراءات الوقائيه لو اتضربنا بنووي. انت كل اللي عليك ان انت ما تخافش من القنبله النوويه. زي ما قلت لك، خاف من كيس الشيبسي، خاف من الحاجه الساعه اللي بتشربها، خاف من السمنه والزبده والحاجات المهدرجه اللي انت بتاكلها، خاف من الفاست فود، خاف من النسكافيه، خاف من الايربودز اللي بتطلع كميه اشعاع نووي مهول. ارجع تاني للسماعه مسلك، الاشعاع النووي بتاعها بسيط قوي. خاف على نفسك من التراكمات اللي بتتراكم في جسمك وبتسبب مشاكل قدام. وقلل سكر، لان المشاكل اللي قدام دي بتتغذى على السكر.
فنصيحه ليك اهدى كده واقفل الاخبار وريح دماغك وما تشدش اعصابك، انت مش ناقص كده كده، انت ما تقدرش تعمل حاجه، لا انت هتروح تضرب ده ولا انت هتقف هنا ولا هتعمل حاجه، كل اللي انت بتعمله ده بتشد اعصابك. كبر دماغك، الدنيا كلها تولع.